السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم اختي مشيت تقديت، جبت تقديه ان شاء الله اللي غادي نوجد معكم اليوم. تقديت اختي تقديه ديال بصح. المهم جبت معايا هنا اول حاجة، جبت معايا شوية ديال ال dessert. عرفتوا هاد ال fraise غزاله البنات، شريته البارح ورجعت اليوم خديته ديال 240. صافي هنا جبت شوية ديال البنان، هنا شوية ديال التفاح. صراحة هذا شراه موطن، هذا شريته انا. المهم تعيطنا في التليفون قالنا انا راني جاي، صافي هو فيما كيجي كيجيب لنا معاه ال dessert. ايوا هذا ما كان حبابي. المهم هنايا جبت ليمون، بغيت ندير عصير الليمون، الحريره كطيب. هنايا جبت الفلفله، لقيتها رخيصة، خديت الفلفله بزاف، غادي نطحنها نوريكم شنو غادي ندير بها. خديت شوية ديال هاد المملحات مورا الفطور، نتوما عارفين. جبت معايا الرزيزه اليوم غادي ندير. جبت معايا الرزيزه، كنت مشيت البارح الخبازه ونسيتها، واليوم رجعت نجيبها من عند السيدة، لقيت غير ولدها وقال لي راه امي قالت لي البارح راه واحد السيدة نسات ديالها. هنا جبت الدنجال، غادي نقلي شوية الدنجال، تشهيت ليا شوية الدنجال مقلي. صافي هنا جبت الربيع، ياكل الربيع. وهنا شنو اخر؟ هنا جبت الكيوي درهم الوحدة، جبت 8 الحبات ب 8 دراهم، 8 دراهم. هنا شنو هادشي هنا؟ هذا هنا شنو كاين؟ صافي هنا هذا دوك سميتو. صافي هذه هي التقديه ديال اليوم كما كتشوفوا. صافي دابا غادي ندوز نوريكم. غنحط هادشي كلشي هنايا، هادشي، وغادي ندوز نوجد معكم الفطور. اول حاجة غادي نصب الدجاج، غادي ندير اللي قلت لكم الرفيسه بهذا، الرفيسه بالرزيزه. ياك اختي اليوم الحبة كاع يا اختي. اليوم كما قلت لكم غادي ندير معكم الزبايه كما كتشوفوا هنا. هنايا جبت معايا شوية المخمار، شريت المخمار هكايا، شتي وشريت المخمار، شريت جوج مخمارات حيت انا ولادي ما عندوش من المخمار بزاف، انا اللي عزيز ليا المخمار. صافي جبت هنا الكومير. ما في اختي اليوم عيانه ومشيت درت في الخبازه وداكشي، ما نكذبش عليكم ما بقاش ليا الجهد انني باش هادو غندير بهم ساندويتش هادو البنات مع الطون والخس والبطاطا وداكشي كيجي زوين. وهدايا الدجاج، هنا خديت الدجاجة غادي نطيب بها الرزيزه، غادي ندير الدجاجة على قدها. هنا شريت واحد، هنا قريشلات، المهم خيركم في بالكم، خديت قريشلات هادو كبارين 2 دراهم الوحدة. صافي وخديت هنايا شوية الشباكيه وصافي شوية حيت دابا صافي رمضان ما بقى والو، هو مشى. ومبروك عواشركم باش تميتو بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. رمضان هو مشى ما بقى فيه والو. دابا يلا هو حكا. وخديت بلاطو البيض، البيض ديال 24، خديت تقريبا، خديت بلاطو جاني ب 700 وشي حاجة، المهم نقول 40 درهم وصافي. المهم هادشي اللي كاين اختي، هادشي اللي كاين حبيبتي. دابا غادي ندوز لل dessert. اول حاجة يا اختي هي غنحيد ال dessert من هنا، غادي نديرو هنايا هاد ال dessert، هاد الرزيزه غادي نحطها هنا، هذا غادي نحطو هنا. دابا غادي نستف ال dessert هنايا، حيت زيت هذا ال fraise غندير به عصير، غندير عصير ديال الليمون وغادي ندير عصير ديال الحليب، غندير جوج عواصر. نتوما عارفين دابا الاغلبية ولينا كناخذوا غير العواصر بزاف. وصافي هذا ما كان الحباب. صافي نحط ال dessert هنا، نحيدو نحطو هنايا. صافي كان باقي اصلا déjà شوية، عندي شوية البنان راه هو الفوق. اصلا ال dessert مهم بزاف الانسان ياكلو. كان باقي عندي جوج بنانات ها هما، ندير بهم هكا العصير، فهمتوني. صافي غنحيد هذا باش ما يبقاش شاد ليا البلاصة، وغادي ندوز باش ندير هذا هنا، هاد نقية باش ندير به العصير. غادي نحطو هنايا، وغادي ناخذ شي بانيو باش ندير به الدجاج. خليكم مع الفيديو ما تصبروا. صافي من هنا درت، من بعد درت هنايا درت البصله الفلفله هكا على الشكل هذا، غنعمر بهم البيتزا مع الطون، كيجيو واعرين الطريقة ديالها. البصله، الفلفله، شوية القزبر معدنوس وصافي. وهنايا غادي ناخذ هاد الدجاجه، غادي كما قلت لكم هاد الدجاجة غادي دابا نشرملها باش غادي ندير بها رفيسه بالبيضه. دابا غادي ناخذ هنا شوية د البزار، شوية د البزار، شوية السكينجبير، هاد الخرقوم، شوية السكينجبير والملحه. وغادي ناخذ القزبر معدنوس، غادي نشرملها وغادي نديرها في الطياب صافي. المهم ندير شوية ديال زيت العود. الا ما عندكمش الحامض ديروا الخل، اريدي الخل مزيان. غادي ندير الخل صافي. صحابي ما غادي تأذن صافي. غادي نشرملها، غادي نشرملها، غادي نشرملها مزيان بحال هكايا. تمر شوية في الثلاجة. غادي نشرمل هاد الدجاجة مزيان. هانتو حبابي نحيد لكم باش تشوفوا. غادي نشرمل هاد الدجاجة مزيان وغادي نديرها على قدها صافي. غادي نشرملها من هنايا ومن كلشي، نخليها تشرب هاديك الشرموله ديالها، شنو هاديك اللقامه صافي. وغندوز نصبها، خليها تشرب شوية بعدا وعاد نصبها. جبت انا غير صغيرة باش تتكال، تما نخليها على قدها حيت حنا ما بيناش بزاف صافي. غادي نخليها هكايا كما كتشوفوا، غادي نسقيها هكايا صافي شتي، ونخليها دابا تشرب. غادي نديرها انا طيب في الطاوه هادي، راه يد هنا ويد هنا خوتي، يد هنا ويد هنا صافي. غادي ندير البيتزا، ها هي صافي الحشوه طابت ديال البيتزا. دابا غادي ناخذ نديرها انا في هاد الكاميله هادي، غنطيبها في هاد الكاميله، نطيبها في هاد الكاميله. غادي ندير العدس والبصله وصافي، حيت لحقاش ما يمكنش ما غاديش ندير هذا، ما نديرش الحلبة على حسب الريحة راكم عارفين. وهذا ما كان مجدولين ندوز نقسم ديك الفيديو باش شتيو البيتزا كي جات واعرة صافي. دابا غندير عليها غير الفرماج وغادي ندير عليها شوية ديال الزعتر، فهمتوا؟ ندير شوية الزعتر. البارح انا شريت هاد الزعتر هكا، هذا زوين طبيعي صافي. غادي نحكو هنايا فوقها صافي. الزعتر مهم بزاف. نزيد شوية الحريره هي صافي، هي طابت صافي. دابا هي قريبه تأذن المغرب صافي. اري الفرماج، دابا غنخويو عليها الفرماج. اختي جات بيتزا واعرة رائعة فنه، اختي جات واعرة واعرة، جات عامرة اختي، جات بيتزا الروعة. ديروا هاد الطريقة اللي درت لكم انا، هذا راه دي زيت العود صافي. انا تقبل قرعه هكايا صافي، غنخوي هكا الزيت صافي. دابا غندخلها للفران. ايوا اختي صافي غير غادا تتحمر صافي. هاد البيتزا ديالنا هي وجدات، يعني داكشي خفيف ظريف خفان زربان صافي. هنا دابا كما كتشوفوا غادي نصب دابا هادي. انا درت غير بصله الخطاريه حيت نعرفوا هذا تيبغي البصله صافي. دابا غادي نصب هنا، غادي ندير البصله هنايا، البصله الخطاريه باش تعرفوا البصله كتواصل مع هذا صافي. دابا غادي ندير هذيك الدجيجه ديالي ها هي، وهذاك لاصوص هذا صافي غادي نخويه بحال هكايا صافي. غادي نخليها طيب، وفاش طيب غادي نسدي بها الرفيسه ان شاء الله ونشاركها معكم صافي. الى عجبكم الفيديو، وغادي ندير انا هنا غادي ندير غير هذا، غادي ندير غير عدس وليت كنسى نزيد نوقف شوية صافي. شوفوا دابا الحريره ها هي طابت، جات الحريره واعرة، جات فنه الحريره شهيتكم صافي. دابا غادي نكمل معكم la vidéo، غنقول لكم صحة فطور صافي. هي دجاجتنا كطيب صافي.